معكم اخوكم سجاد. اليوم جايبيلكم قريتي. يلا شباب، قبل شوي طبعا مو علي بس لازم قبل بلدكم منورين. اسم الوطن معشوق. اول هاي الحلقة راح اشوفكم اسماء جنودي، اقصد جنودي. البربر level 3، العشر level 3، العملاق level 3، البراسة والسحلية level 2، مدمر الجدران level 2، البالون level 3، الساحر level 3، ال healer level 1، تنين level 1. تعويذات شباب، عندي تعويذة التسريع level 2، الشفاء level 2، والبرق level 3. وشباب هنا فاتح ال minion راح افتح ال hog. هلو وشباب، وهسه بدأت حرب، يمكن بعد ليش كم دقيقة ساعة عاد هسه اقدر اجند لي واسرع يعني شباب. هاي لعيونكم كل شي راح اسوي، بس اريدكم تدعموني بال like شباب. بس كذا هاي فلوسي. اذا جواهر عندي 3 عمان، فلوسي راح ازيدها شباب. اقترحوا لي جيش يعني قوي. أشهد محمد رسول الله. وشباب وهاي راح على عيونكم راح اسوي تنانين. يا شباب طفى النت، يلا باي.